السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالمادة ديال ماتيماتيك فينونسيير ديال السيمستر 2. هذا البارتي رقم 8 اللي إن شاء الله نشرح لكم فيه البارتي ديال ليكيفالونس ديال دو زيفي et l'effet de remplacement. Donc l'effet de remplacement راني ترى داخل في l'équivalence de deux effets. Donc نبداو أول حاجة définition. Soit deux effets de somme différentes et d'échéances différentes escomptées en même temps. Donc on a deux effets. On a l'effet numéro 1, effet 1. On a l'effet numéro 2. Donc هاد deux effets عندهم de sons différents. يعني هذا par exemple عنده واحد المونطون par exemple supposons x, valeur nominale ديالو x, وهذا الفالور نومينال دونك ما نسموش x, نسمو par exemple هنا v1 valeur nominale 1. وبالنسبة للإفي الثاني عنده واحد لا valeur nominale 2 avec أن la valeur nominale 1 différente de la valeur nominale 2. هاد لو دي زيفي عندهم واحد l'échéance اللي هو différente. يعني par exemple نسمو l'échéance من nombre de jours g. دونك عندها جي واحد، وبالنسبة لهادي عندها واحد جي اثنان. يعني la durée est différente، يعني nombre de jours ولا l'échéance différente. Donc on dit que ces deux effets sont équivalents à une date déterminée. Donc le temps راه même temps. يعني هاد l'effet الأول و l'effet الثاني عندهم même temps t، نفس الطو. Donc عندنا deux effets. Les valeurs nominales ديال les deux effets sont différentes. يعني l'effet 1 عنده واحد la valeur nominale 1 différent de la valeur nominale ديال l'effet الثاني. Aussi l'échéance différente. يعني أن النومبر دو جور ديال l'effet الأول راه ماشي هو النومبر دو جور ديال l'effet الثاني. و لو طو عندهم même taux d'escompte. Donc on dit que ces deux effets sont équivalents à une date déterminée lorsque à cette date les deux effets ont la même valeur actuelle. Donc نقولوا أن هاد les deux effets sont équivalents à une date déterminée. أنهم équivalents lorsque la valeur actuelle يعني A1 ديال l'effet الأول كتساوي A2. يعني عندهم نفس la valeur actuelle. Donc la valeur actuelle ديال l'effet كيفاش كتكتب؟ la valeur actuelle ديال واحد l'effet. la valeur actuelle ديال واحد l'effet هي la valeur nominale ديال l'effet ناقص الاسكونت ديالو. الاسكونت والاسكونت كيف ما شفنا هو اش. الاسكونت هو la valeur nominale ديال l'effet في لو طو في النومبر دو جور على 36,000. 36,000. sachant que le taux t راه كنديرها بلا بورسونتاج، حيت الا درت تي بالبورسونتاج غنقسم على 360. دونك هذا هو سميتو. دونك باش نقولوا ان هاد لي دو زيفي سون ايكيفالون ا ان دات ديتيرميني فواحد لا دات ديتيرميني، خاص لي فالور اكشويل ديالهم يكونوا مساويين. يعني ان A1 خاصها تساوي A2. دونك A1 اش كتساوي؟ هي V1 طبقوا هاد العلاقة ناقص الاسكونت 1 خاصها تساوي A2. A2 هي valeur nominale 2 ناقص الاسكونت 2. نديفلوبيو هادشي. دونك لا valeur nominale 1 الاسكونت كتبوا العلاقة ديالو. الاسكونت هي هادي، يعني أن V1 في تي حيت قلنا عندهم نفس لو طو في جي واحد نومبر دو جور ديفيرون مقسوم على 36,000 ولا 360 اللي خدم بالبورسونتاج. انا ما كنديرش البورسونتاج في تي، يعني غنقسم على 336,000. خاصها تساوي لا فالور اكشويل ديال ليفي الثاني. ليفي الثاني هي في 2 ناقص اسكونت يعني في 2 في تي ولكن نومبر دو جور ديفيرون يعني جي 2 على
36,000 درهم. دونك هذه العلاقة باش ديال ليكيفالونس ديال دو زيفي à une date déterminée. À une date déterminée راه يكونوا مساويين بهاد العلاقة هادي. دونك هاد V2 l'effet الثاني كيتسمى effet de remplacement. هاد V2 كيتسمى effet de remplacement، يعني يقدروا مثلا يعطيكم لا فالور نومينال ديال ليفي الاول، لوطو ديسكونت ديالهم عندهم نفس لوطو، النومبر دو جور ديالهم بجوج، ويقول لك كالكيلي ليفي دو رومبلاسمون. اللي كيف ليفي دو رومبلاسمون هو انكم تحسبوا هاد في 2 هذا. دونك عار تخدموا شويه ديال الماتيماتيك، غاديفلوبوا هاد العلاقه وتبدوا في 2 شحال كتساوي. غنخدموا ان شاء الله واحد ليكزيرسيس فيها. دابا نشوفوا اكزيرسيس الاول. هذا اكزيرسيس نيميرو 1. عندي لكم 2 اكزيرسيس. دونك le 3 décembre 2018, on a les deux effets suivants. L'effet E1, le win, a une valeur nominale de 1477,78 de dirhams. Elle arrive à échéance le 2 janvier 2019. L'effet E numéro 2 a une valeur nominale de 1508,25 dirhams. Elle arrive à échéance le 3 mars 2019. L'autodiscount est 12%. Donc, نحسبوا l'équivalence ديالهم. l'équivalence ديالهم شحال كيساوي، يعني لا فالور اكتويل حيت كتكون مساويه. دونك نطبقوا العلاقه. دونك عندنا دو زيفي دو كوميرس. عندنا الافي الاول، عندنا افي 1. هاد الافي 1 لا فالور نومينال ديالو في واحد كتساوي 1477,78 درهم. دونك النومبر دو جور جي واحد. النومبر دو جور دونك ها في هاد لا دات هادي، لا دات نسموها حنا لا غوميز على ليسكونت. دونك من 3 ديسمبر حتى لو 2 جونفي. دونك هنايا غنخدمو، حنا كنخدمو بلاني كونطابل، يعني من 3 ديسمبر غنديرو ديسمبر فيه 30 جور. دونك 25,3 غتعطيني دونك غتعطينا تقريبا واحد 30 جور. دونك غتعطينا 30 جور من 3 ديسمبر حتى لو 2 جونفي غتعطينا 30 جور. نشوفوا دابا لوطو راه عندهم واحد تي واحد. دابا نشوفوا لي في الثاني. هادشي ديال النومبر دو جور راه ديجا حسبتو خدمتو ليكم باش كنا كنخدمو. دونك في 2 في 2 لا فالور نومينال 1508,25 درهم. النومبر دو جور حسبوه شحال كيساوي. دونك من 3 ديسمبر حتى ل 3 مارس. من 3 ديسمبر حتى عندنا 3 شهور، يعني 3 شهور يعني كنخدمو بلاني كونطابل، يعني 90 يوم حيت كل شهر فيه 30 يوم. دونك عندنا 80 جور، يعني عندنا شهر ديسمبر، شهر جانفي وشهر فيفري. عندنا 90 جور. لي طو ديسكونت نفس لو طو عندهم اللي هو 12%. دونك بالنسبه الاول عنده غير شهر، شهر 12 حتى شهر 1 شهر، وبالنسبه للثاني عنده 3 شهور. دابا نحسبوا لا فالور اكتويل. قلنا بان ا ان دات ديتيرميني راه غادي يكون هاد لا دات هادي غادي يكون ليكيفالونس، يعني ان ا واحد يساوي ليا ا جوج. دونك هادي امبليك ان ا واحد هي في واحد ناقص الاسكونت واحد خاصها تساوي ليا في 2 ناقص اسكونت 2. دونك حنا دابا نتاكدوا انهم ايكيفالون. دونك نحسبوا ا واحد. ا واحد قلنا فالور نومينال 1 اللي هي 1477,78 1477,78 ناقص
الاسكونت هي العلاقه ديالو في تي جي 1 على 36000. دونك الاسكونت هو الفالور نومينال 1477.78. في لوطو غنخدم بلا بورسونتاج، غندير غير 12، كنشد بلا بورسونتاج نقسم على 36000. النومبر دو جور قلنا هو 30 وغنقسم على 36000. دونك حنا بغينا نتاكدوا واش كاينه ليكيفالونس ولا ما كايناش ليكيفالونس. دونك جسبنا هادي غتخرج لنا 1400 وتقريبا و36. هذا هو 1436. دابا نتاكدوا هذه لا فالور اكطويال بالنسبه للافي الاول. شوفوا دابا ليفي الثاني نفس الشوز. ليفي الثاني فالور نومينال 2 اللي هي 1508.25 ناقص في الفالور نومينال ديال ليفي 2 1508.25 في لوطو اللي هو 12 في النومبر دو جور ديال ليفي الثاني اللي هو 90 جور على 36000. دونك غنحسبوا العلاقه نشوفوا واش تاكدوا واش نيت غتخرج لينا نفس العلاقه الى نفس النتيجه. الى خرجت لنا نفس النتيجه غنتاكدوا ان هاد لي دو زيفي سون ايكيفالون. دونك خرجت لنا نفس النتيجه اللي هي 1463. كيعني بان هادي تحققت ليا ان لي دو زيفي سون ايكيفالون. دونك ان الافي نيميرو 2 هو افي دو رومبلاسمون بالنسبه للافي نيميرو 1، واحد ليفي دو رومبلاسمون ديالو. نشوفوا دابا اكزرسيس نيميرو 2 اللي غنشوف فيه كيفاش نحسبوا ليفي دو رومبلاسمون. دونك exercice numéro 2. On a un commerçant remplace à la demande de son client un effet de valeur nominale de 823,22 dirhams échéant le 10 juin par un autre échéant le 30 juin. Le remplacement effectué le 15 mai et le taux de discount est de 15%. Donc, on a l'effet de remplacement. يعني هاد لا فالور هادي effet de remplacement هو هذا. نحسبوا هاد الفيديو عندنا كلشي هاد المعطيات نحسبوا في الفيديو. دونك المعطيات اللي عندنا دو زيفي. عندنا ليفي الاول دونك لا فالور نومينال V1 اللي كتساوي 823.22. عندنا نومبر دو جور ديالو جي 1 دونك حسبوها شحال من نهار. نومبر دو جور المهم هنايا غنخدم بلاني سيفيل، يعني غنشد لو موا ماي ب 31 جور، يعني من لو 15 ماي حتى لو 31 ماي هي 16 يوم زائد دي جور ديال جوان دونك يني 26 جور. دونك بالنسبه لهاد النومبر دو جور واحد الحاجه مهمه، شوفوا الطريقه باش كيخدم الاستاذ ديالكم، حيت كل بروف وكيفاش كيخدم النومبر دو جور. كاين اللي كيخدم بلاني سيفيل، يعني كل شهر كيشدو كيف ما هو، مثلا شهر مارس كيشد 31، شهر ماي 31، شهر جوان 30، شهر فبراير 28 ولا 23، يعني كل شهر كيشدو بالقيمه الحقيقيه ديالو. وكاين اللي كيخدم بلاني كونطابل ولا لاني كوميرسيال، يعني كل شهر كيشدو ب 30 يوم. وكاين اللي كيزيد ان جور دو لا بانك، وكاين اللي ما كيزيدش ان جور دو لا بانك. دونك على حسب البروف ديالكم الطريقه باش كيخدم. دونك بالنسبه ليكزومبل الاول انا خدمته بلاني كونطابل الاكزرسيس الاول. هذا الاكزرسيس الثاني غنخدم بلاني سيفيل، يعني باش نحسب النومبر دو جور غنشد ماي ب 31 يوم، دونك 31 ناقص 15 هي 16، زائد 10 ايام هي 26 يوم، وما جدتش ان جور دو لا بانك، ما شدوش. دونك كل واحد كيخدم بالطريقه باش كيخدم الاستاذ ديالو. دونك هنا لوطو هو 15%. ليفي دو رومبلاسمون اللي هو افي 2 اللي كنقلبوا على لا فالور نومينال ديالو. هاد ليفي 2 ما عنديش لا فالور نومينال ديالو، هي علاش كنقلب.
دونك نومبر دو جور ديالو 2 نحسبوها. نومبر دو جور ديالو يعني زايد على الاخر ب 20 يوم، دونك يعني 46 جور. دونك لوطو عندهم نفس لوطو. دونك حنا كنعرفوا ان في لا دات دو رومبلاسمون تيكونوا لو دو زيفي ايكيفالون، يعني ان لا فالور اكشيال ديال لي في الاول غادي تساوي لا فالور اكشيال ديال لي في الثاني، حنا غيكونوا مساويين. دونك لا فالور اكشيال ديال لي في الاول هي لا فالور نومينال ديالو ناقص الاسكونت ديالو، و لا فالور اكشيال ديال لي في الثاني هو لا فالور نومينال ديالو ناقص الاسكونت ديالو. دونك يعني في هذا الاطار يعني ان لا فالور اكشيال 1 راه غادي تساوي هذا الشيء. نحسبوا دابا لا فالور اكشيال 1 ديال لي في الاول، حيت ممكن نحسب علاش حيت جميع المعطيات عندي. دونك لا فالور اكشيال هي لا فالور نومينال اللي هي 823.22 ناقص لا فالور نومينال 223.22 في لوطو ديسكونت اللي هو 15 في نومبر دو جور اللي هما 26 جور، وكنقسم على 36,000. دونك غيخرج ليا لا فالور اكتويال اللي هي 814.3. دونك في هاد لا دات دو رومبلاسمون لي دو زيفي لا فالور اكتويال ديالهم كتكون متساويه، يعني ان لا فالور اكتويال ديال الاف الثاني حتى هي غادي تساوي ليا 814.3. 814.3 يعني ان V2 ناقص الاسكونت اللي هو V2. دونك الاسكونت اللي هو V2 fois T fois G1 G2 عفوا على 36,000 كتساوي ليا فاصلة 3. دونك حنا بغينا هنا نعملو V2، يعني ان V2 عامل لواحد ناقص تي G2 على 36,000 كتساوي ليا 114.3. دونك V2 المهم نحسبو هادي اللي كاينه هنا لداخل. دونك واحد ناقص تي هي 15 فوا جي اللي هي قلنا 46 يوم لا 36,000. دونك كتساوي 800. دونك نحسبو هادشي اللي كاين هنايا نحسبوه. دونك نحسبوه يعني ان V2 دونك غتساوي ليا 814.3 مقسومة على هادشي واحد ناقص 15.46 لا 36,000. دونك الى درتو حسبتو غتخرج لكم كيساوي 830.21. دونك هذا هو ليفي دو رومبلاسمون
نتمنى انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون شرحت لكم اليوم فيها ليكيفالون ديال دو زيفي ولي في دو رومبلاسمون. المهم اللي تعرفوا مزيان هما اننا كنخدموا بهاد العلاقه هادي، ان لا فالور اكطويل ديال لو دو زيفي في لا دات دو رومبلاسمون كيكونوا مساويين. يعني يقدر يسولك مثلا في الفالور نومينال ديال لي في الاول، ولا فالور نومينال ديال لي في دو رومبلاسمون لي في الثاني، ولا يقدر يسولك على لاطو كيفاش كتحسبوا شحال كيساوي الا ما عطاوش ليك، يقدر يسولك على النومبر دو جور ديال شي واحد فيهم، يقدر يحسب لك على لا فالور اكطويل. المهم اي حاجه كيف ما كان يطلبوها لكم خدموا توجور بهاد العلاقه هادي وتعمقوا فيها وباش تحسبوا داكشي اللي تطلب لكم. نتمنى انكم استفدتوا ان شاء الله من هاد ليكسبليكاسيون. الى اللقاء في فيديو باذن الله تعالى، وان شاء الله راه غادي نحاول نزيد لكم لي بارتي اللي بقاو في المات فينونسيير باش نكمل لي بارتي، وان شاء الله نحاول اني ندير دي زيكزيرسيس و بوركوا با دي زيكزامان اللي نشرح لكم ان شاء الله لي كوريكسيون ديالهم. كان معكم استاذ كريم ايكونوميست.